وصوفيت من الحجرة تاعي، malgré que حبوا يوسخوني بزاف، توشاوني بزاف شغل في حياتي الشخصية، voyou ما voyou. نقول انا المهم كي لعبت l'équipe nationale شمخت التريكو تاعي. الناس اللي جاية il faut نحافظوا على les joueurs، ما نبقاوش نقولوا voyou ما voyou، même واحد يغلط لازم نسامحوه. ان شاء الله الشعب يكون راضي عليا و l'entraîneur تاعي وال président de la fédération يكونوا راضيين عليا. نشكر كل واحد امن فيا لو كان 1%. ما على باليش نهضر، ما عنديش les mots باش نهضرهم كامل، كون نبقى نهضر ما نكمل.